طبعا هذا رز، هذا سكر، الثاني رز. طيب كانت غازات تطبخوا فيها؟ لا، ما غاز ما فيش ولا كهرباء. طيب لشو بتكون حاجاتها مثلا هسه؟ لشو فيها حاجاتها؟ الطحين او الحمص او الرز؟ لا لا، حمص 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 هذا. اها. شو بدنا فيها؟ اذا طبخ ما في. هاي هاي عصير، هاي هاي عصير، عصير هاي حل هاي. اها. هاي عصير حل. ما شفت غازات ولا طبخ ولا اي شيء. ولا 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 في كثير ما استفدناش يعني، غاز ما في. الشغل كله. ولا حتى عندكم وسيلة تعملوا شاي فيها؟ لا لا. كاسات نشرب اول شيء. ما عندكم اي خدمات؟ ولا ولا في شيء. طناجر جابونا، طناجر ولا صواني ما جابونا. الحاجات راح تكبوها كلها يعني، كل حاجة هي. اذا غاز ما في. يعني عفوا ما بتقدر تستخدمها. يعني سوداء. بتقدر تستخدمها. بعدين الجو هو مناسب للتخزين، بدك تخزن فيه. يعني ما فيش نزاهات كمان، والعالم رشحت بالعكس والله العظيم العيش في سوريا اشرف من هنا. يعني بقول حصلنا الموت ولا المذلة. يعني هناك موت وهون مذلة. هناك الموت وهون المذلة. يعني ما استفدنا. اكثر الاطفال واكثر الرجال عم يصيب معهم ربو. يعني ممكن نقول هناك نقطة الرصاص وهون نقطة قهر. يا اخي قرات اللي بيقولوها يعني انهزمنا من الموت، يعني جعل المذلة. يعني معلش انت تقول لحالك، تقول لاولادك، حدا يقول لحالك يعني. طيب بتحب توجه اي كلمة لاي حدا؟ لاي مسؤول في العالم، لاي المسؤولين فاتوا لهون شافوا بعينهم في عالم. ما فيش مسؤول الا ما فات لهون، مسؤول فات لهون، بس الوزير فات لهون، حتى المحافظ تبعنا بتاع تاريخ فات لهون. شافوا بعيونهم. اجت من جميع الدول العالم لهون وقالت وشافت ما حدا حدا. لا حياة لمن تنادي بجوع، عم تضرب لك 5 ساعات حالك. الله يقول لك في تخفيضات، في هذا اي تخفيضات ثانية. كل شهرين يحطوا لك وصفة. هذه هي المطار، شوف الخيام، صور غاز، شوف الخيام، خيام كلها طارت للهواء. شوف الخيام كلها واقعة. يعني 1% طاير وما ليش ما فيش ما طيب يعني كم عدد اللاجئين السوريين هون؟ يعني شي 2000 2500. الكل صايم؟ لا يا ريت تلاقي 1%. ليش شو السبب؟ ما الغبرة يعني مش مستجع على الصوم. ما حد بيقدر يصوم. ما حد مستجع يصوم. طيب تتوقع انه هذا يكون تجارة بالدم السوري؟ طبعا تجارة، شوف كل العالم يا زلمة. يعني كل العالم تامر علينا. طبعا 100% انه كلهم متامرين علينا. يعني حتى العرب والاسلام تامرين علينا. كلياتهم متامرين علينا، لو ما متامرين علينا من زمان. شو بدنا بالاكل والشرب يا زلمة؟ شو بدنا بالاكل والشرب وموت؟ احنا بدنا واحد زي يطلعنا من الموقع هذا موقع ثاني اللي نعيش حياتنا الطبيعية. يعني بس هذا بدك يعني. هذا اللي بدنا اياه. ما بدك لا اكل ولا مشرب ولا شيء. ولا شرب ولا مصاري. بدك تعيش كإنسان بس. بس.